يا أبي ابنك وغلط مشان خاطري. ولك عز الدين، أنا شو بدي من الدنيا غير إنه أرفع راسي فيكم وشوف حالي قدام الناس إنه أنا مخلف زلم. شو بدي؟ كلامك ذهب يا أبي، بس مشان الله. ولك أيوب، بتعرف هلأ أنا شو كنت عم أعمل؟ كنت عم بخطب لك بنت خالك أبو فهد. الله يخلي لنا إياك يا أبي، سامحني على حب النبي.